السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ اخباركم وعلومكم وايش مسويين؟ ان شاء الله طيبين. صح، السلام معكم حسن شبير، فيديو جديد وحبيت ابارك لكم بالعيد. عيدكم مبارك وعساكم من عواده. كولد برو الجزء الاخير. نعم يا اخوان، قد سبق وفازت قهوة ماشا، فما ابغى اضيف اي قهوات اخرى عدا قهوتي انا الشخصية. سويتها امس يا جماعة، طحنتها على اخشن طحنة عندي في الطحانة، حطيتها في مويه فاتر، خلطتها خفيف، حطيتها في علبة في الثلاجة لمدة 24 ساعة وخرجتها. نجربها. محصول اثيوبي اي ثينك، والله ماني متاكد. ثلج كما العاده، بس اليوم كوب سبيشل عشان اخر حلقه. ونفكها، نرجع قبل ما نفك. شوف الرغوه بس. بسم الله الرحمن الرحيم. الريحه حلوه والله، ريحتها كانها فيها مكسرات وشوكولاته. والله فعلا هذه حقة القهوه ترى. نقفلها نشوفوها بنفسكم بعينكم. اوكي قفل يا شيخ. اعطيكم تجربتي الشخصيه لقهوتي الشخصيه، ان شاء الله انها قد التطلعات. بالله طبعا ما ابغى اعلن. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه مراره ولا ايش؟ حلوه يا جماعه، حلوه. هبلا نحب حلاوه. ريحاتها تصدع الراس. اخوان انا سالت شات جي بي تي اصلا من اول، قال لي طحنتك شويه ناعمه تعتبر بالنسبه للكولد برو، حاول تنعمها او انه تخليها بس 16 ساعه، بس انا راحت علي نومه فكملت 24 ساعه للاسف. بس طعمها والله يعني كويس، ما هي زي السيئات اللي قد جربتها، بس ماشا باقي الى الان. ماشا ما في زي ماشا. لا باس لا باس، حلوه يا اخوان. استهلكت مني 42 جرام، والريشيو حق 1 الى 11 تقريبا. لو حطيت 42 جرام، حطيت 500 ملي مويه، 42 جرام، فواحد الى 11 تقريبا او 10 ونص، ماني متاكد من الوزنيه. المفروض اشربها بدون ثلجات، بس والله كويس والله، ما هي ذيك السيئه. احسن من حقه ريشيو، اسوأ من ماشا بشوي، احسن من اللي استعرضتها كلها. فماشا توب 1 توب 2 حقتي انا الشخصيه. يا جماعه اعطوني افكار سلسله قادمه ان شاء الله. وعندي فكره بس ما هي مره. كانت الفكره نسوي تقييم للايس تي، بس انا مجرب انواع الايس تي كلها الى الان، كلها عجباني، ما في ردات فعل حلوه زي حقه القهوه. اعطوني افكاركم ان شاء الله اسويها المقاطع الجايه. يلا الى اللقاء وعيدكم مبارك ان شاء الله.